السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة والسلام عليكم إن شاء الله. طبعا طلابنا الأعزاء، متابعينا، أخواننا، هذا الصوت الأصلي طبعا مالت الفيديو دا أحذفه لأن بيه موسيقى، والموسيقى راح يمنعوها باليوتيوب، فلذلك أحذفها وأسجل تسجيل صوت جديد. طبعا هاي مدينة العاب النوارة في كربلاء المقدسة، مدينة العاب جدا جميلة، شفناها وافترينا بها، وبيها هواي من الألعاب الحلوة، اللي ياخذ عائلته، جهاله، شباب يروحون، عوائل. مدينة العاب جدا جميلة، بيها جميع الألعاب الحلوة. هسه احنا صاعدين بهاي عربة الموت، تتحرك تفتر على تقريبا نص مدينة الألعاب تفتر عليها. شوفوا ان شاء الله تستمتعون بالفيديو، تابعوا الفيديو للأخير ان شاء الله ينال اعجابكم. براحتكم هسه. طبعا شوف الأشجار والخضار الموجودة بيها، فشي جدا جميل. وأهم شي بهاي مدينة الألعاب الحلو اللي عجبني بيها أكثر شي إنه النظافة، شقد أكو ويجون يلعبون وداخلين بهاي مدينة الألعاب ومزدحمة. هي طبعا أول ما جيناها بالبداية مزدحمة جدا، بس هي محافظة على نظافتها. عمال النظافة الله يستر عليهم 24 ساعة دائما يشتغلون ومنظفين، 24 ساعة نظيفة، فهذا الحلو بيها طبعا. طبعا هاي مجموعة من الشباب يلعبون طوبة، وهناك مجموعة من الشباب مثلا موجودين بالألعاب وغيرهم، كل من رايح بمكان جميل. طبعا الحلو بالمدينة الألعاب انه قلنا جدا نظيفة، وموجودة بها أنواع الأشجار الجميلة والخضار، شيء كلش حلو. إن شاء الله ينال إعجابكم، شوفوا واستمتعوا بالفيديو. طبعا تابعوا ذن المناظر الطبيعية، شوفوا شلون حلو هاي النافورات، البحيرات مالت الماي، الاشجار، يعني اشياء جدا جميلة. طبعا الصوت الاصلي انا حذفته لانه وشوشة كان صوت مو واضح، فتابعوا الفيديو ان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا لهنا اخوانا متابعينا الاعزاء طلابنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا به وتونستوا، واللي حاب يروح لهاي مدينة العاب فهي موجودة في كربلاء المقدسة، مدينة العاب النوارة في اطراف كربلاء. ان شاء الله يكون الفيديو استمتعتوا به، لا تنسون بالاشتراك بالقناة ودعم القناة حتى نقدر نستمر وياكم، وشكرا لكم ولمتابعتكم. طبعا طلابنا اعزائنا ومتابعينا التفاخر لنا، وان شاء الله النجاح وتوفيق الى الجميع ان شاء الله. يلا لهنا في امان الله، اعوفكم مع الفيديو، في امان الله.